تعريف الدستور هو وثيقة تشكل القانون الأعلى للبلاد، وهو العقد الاجتماعي الذي تمنحه الشعوب لنفسها عملاً على تنظيم شؤونها العامة وتصميم نظم الحكم وتركيباته فيها، وهو ما يجعل من العملية الدستورية فرصة هامة للتعبير الصريح عن سيادة الشعب. وتراقب تطبيق الدستور محكمة عليا تسمى بالمحكمة الدستورية. لماذا نشكل الدستور؟ يقوم الشعب بتشكيل الحكومة ويمنحها السلطة لتكون قادرة على تأمين متطلبات المجتمع من طعام وتعليم ومأوى وحماية وغيرها، وهذه الحكومة تحتاج إلى سلطة تخولها أداء وظائفها، وهذه السلطة يجب أن تكون مقيدة بقواعد أساسية للتحكم في كيفية استخدامها. هذه القواعد هي الدستور الذي هو القانون الأسمى الذي يشكل الحكومة وينظمها ويمنحها السلطة، ويحدد كيفية وضع القوانين الأخرى وتنفيذها. ويعتبر تغيير الدستور صعب جدا حتى لا يتمكن منهم بالسلطة من تعديله حسب مصالحهم الشخصية. طرق تشكيل الدستور: هناك طريقتان لوضع دستور للبلاد، إما أن تضعه الجمعية التأسيسية وهي هيئة منتخبة من الشعب، أو أن يتم طرحه للاستفتاء العام وهو ما يطلق عليه الاستفتاء التأسيسي. وهناك طريقة أخرى تدمج بين الطريقتين السابقتين. في سوريا تعاقب على سوريا العديد من الدساتير، مما أثبت قدرة النخب الثقافية السورية على وضع الدساتير التي تنظم حياة السوريين وتضمن لهم الحريات المدنية والدينية والشخصية، على عكس الدساتير التي وضعت في فترة حكم البعث والتي عملت على حماية النخب الحاكمة. ففي دستور عام 1973 وعام 2012 كانت عقيدة حزب البعث في صميم هذه الدساتير، ورسخت سياسة الحزب الواحد القائد، كما ألغت بشكل مباشر دور الأحزاب والتعددية السياسية في المجتمع، وهو الذي مكن بناء الجيش على أساس عقائدي، ولا مكان لغير البعثيين في مفاصل الدولة العليا. إن صياغة دستور جديد لسوريا المستقبل هو أحد أهم عناصر الحل السياسي للقضية السورية، وتتصدر اليوم عملية صياغة دستور جديد لسوريا المشهد السياسي، ويبدو أن هناك رغبة وتوافقا دوليا على عمل اللجنة الدستورية. الهام في عملية الصياغة الدستورية اليوم وفي الوضع السوري خاصة هو مدى جدية القوى السياسية الفاعلة في التوصل إلى حالة دستورية حقيقية تلخص المبادئ والأسس المتفق عليها بين المكونات المجتمعية، وترسي دعائم دولة القانون، وتفصل دور المؤسسات، وتحدد حقوق وواجبات المواطنين. العبرة ليست في وجود دستور يرسي قواعد حياة سياسية على أساس قانوني فقط، بل في الممارسة الحقيقية وجدية النخب السياسية في أن تعكس ممارساتها النصوص الدستورية التي أقرتها. ومن هنا فإن عملية الصياغة الدستورية في مراحل التحول من الحكم الديكتاتوري إلى دولة القانون هي بداية الطريق إلى الحكم القانوني الشرعي.